أهلا بكم. حركة تقرير المصير في منطقة القبائل المعروفة بحركة الماك هي حركة أمازيغية قومية ومنظمة سياسية تسعى لتقرير مصير القبائل في شمال شرق الجزائر. أسست على يد فرحات مهني الرئيس الحالي للحركة، والتي يعرفها أنصارها بأنها الحكومة المؤقتة للقبائل. في هذا اللقاء الخاص نستضيف رئيس حركة الماك فرحات المهني الذي حكمت عليه الجزائر غيابيا بالسجن المؤبد. إذن من هو فرحات مهني وما هي هذه الحركة؟ السيد فرحات مهني رئيس حركة الماك، أهلا بك على شاشة i24 نيوز. لنبدأ أستاذ فرحات، يعني بمن هو السيد فرحات المهني وما هي حركة الماك؟ أنا لست مهما، أنا طفل من حرب ألجيريا. والدي قاتل من أجل استقلال الجزائر، كان من أجل حرية شعب القبائل. ترعرعت ودرست في البلاد وحصلت على اللقب في العلوم السياسية، وكنت ولا زلت رجل ثقافة، أعشق الغناء والشعر والموسيقى. وفي العام 2001 حينما أطلقت الجزائر النار على أطفالنا الذين تظاهروا تظاهرة سلمية، قررت مع بعض الأصدقاء أن لا تنتظر منطقة القبائل أي شيء من الجزائر، وأن لا تنخرط في الجزائر، ولكن أن تأخذ مصيرها بيدها. وعبر الماك بدأنا نطالب بحكم ذاتي، وفي العام 2010 أسسنا الحكومة القبلية، حكومة القبائل المؤقتة، ورأينا أن مطالبة الحكم الذاتي لم تنجح، وبدأنا نطالب بحق تقرير مصير القبائل. هي في الوسط الشمال الجزائري، لديها 300 كيلومتر من الحدود مع البحر المتوسط، وهي إلى الشرق من العاصمة الجزائر 250 كيلومتر مربع من الأرض، وهي لديها بشكل عام 50,000 كيلومتر مربع، 12 مليون مواطن، 8 مليون في منطقة القبائل وفي الجزائر العاصمة وخارج الجزائر. منطقة القبائل كانت مستقلة قبل الاستعمار الفرنسي، وحينما أسست الجزائر بقرار فرنسي في العام 1839 منطقة القبائل كانت مستقلة. وفي الخارطة الجغرافية كان واضح أن هناك توجد فرنسا، الجزائر الفرنسية ومنطقة القبائل، ومن ثم مصادرة المنطقة القبائل من قبل فرنسا من قبل الجزائر، ولم تعترف القبائل بهذا الضم. مواطنو القبائل حاربوا ضم منطقتهم إلى الجزائر، والقوميون في القبائل لم يعترفوا بذلك وطالبوا بتحرير القبائل. نعم، ونحن نريد التخلص من الاستعمار. نعم، يعني أنتم تعرفون، لو سمحت أستاذ فرح. نحن نعم، تفضل. يعني بدأت بالقول
القبائل دائما رفضت ضمها إلى الجزائر، لأنه حتى في استقلال الجزائر في العام 1962 القبائليون رفعوا السلاح لحماية حقوقهم. معركة القبائل لم تبدأ اليوم، هي بدأت مع الاستعمار الفرنسي ورفضنا للضم إلى الجزائر، وهذا ليس لرفضنا لشعب الجزائر ولكن من حبنا لشعبنا. طب أستاذ فرحات، وصفت الحركة بأنها حركة تحرير وتقرير مصير القبائل، ولكن الجزائر كما تعلم تتهمكم بأنكم حركة أو بأنكم عملاء وحركة وتتعاملون مع الجانب الإسرائيلي، كيف ترد على هذا؟ حينما يناضل شعب من أجل حريته، هم لديهم الحظ أننا لا نقاتل عسكريا ولكن سلميا. نحن لسنا كالبوليساريو التي تسلحه الجزائر لكي يقاتل من أجل حقوق تريدها الجزائر. نحن كشعب القبائل نحن يتهموننا بأننا إرهابيون لأننا نطالب تماما بنفس الحقوق التي تدعمها الجزائر بالنسبة للبوليساريو، ومع ذلك البوليساريو يرفعون السلاح ونحن لا نفعل ذلك. مع هذا نحن نتهم بأننا إرهابيون. الجزائر هي دولة إرهابية، الجزائر تمول الإرهاب في العالم. كل ما حدث في الإرهاب في منطقة الساحل كان بمباركة الجزائر وبمشاركة عناصر جزائرية. الاستخبارات الجزائرية قامت بذلك. نحن شعب سلمي قد يستند إلى القانون الدولي في تقرير مصيره ولا نريد أكثر من ذلك. يعني إذن لا علاقة لكم أستاذ فرحات بدولة إسرائيل؟ لدي منذ الانطلاقة في تأسيس الماك قررت أن تكون لدي سياسة خارجية مختلفة عن الجزائر. السياسة الخارجية الجزائرية هي مختلفة، ونحن نبحث عن تحالفات في مختلف أنحاء العالم. وشعب إسرائيل ودولة إسرائيل هي شعب صديق تم شيطنته في الجزائر، ولكن نحن لا نريد أن نتبنى الموقف الجزائري، لأن الموقف الجزائري غير صحيح. إذا عجبك الفيديو ما تنساش دير لنا لايك، كومنتار، وتبارطاجي الفيديو مع الناس اللي عزاز عليك. هادشي يشجعنا باش نكملو وما نحبسوش. شكرا على المشاهدة.